بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم. Parce que la dernière vidéo, j'ai fait allusion à donner la République entre les mains de qui? Si l'armée تدخل les casernes. على بالي la plupart des jeunes أنا ما يعرفوش شوية هو الصرا في التسعينات. على بالكم في التسعينات هاد لي فو ديموقراط هاد les laïcs soi-disant les communistes. Moi, ils sont rien. كم يا برك هكذاك ils appelaient l'armée. كانش يقول لها روحي لي كازان، قال لها رواحي tu défends soi-disant la République. L'armée كان فيها نزار محمد العماري qu'ils ont tué 200 000 Algériens. عمبك صح pour sauver la République, pour sauver leurs intérêts, leurs privilèges, leurs mainmises, leurs acquis. كانوا يعيطوا لارمي نعم رواحوا لارمي رواحوا ديفوندي روحوا تقتلوا الناس باش هما يقعدوا ما فهميتهم صبابهم وكلش. نتوما الشعب تاع اليوم لي جون لا بليبار ما تعرفوش هذا. واليوم هاد لي راباس يزيكزيست توجور سون توجور بارمي نو كلش. كي اليوم الشعب مات باسكو هذا سي ميريت تاع الشعب ني بليس ني سورتو سي لا جوناس. ويما كنتو صغار في التسعين هادو كبرتوا الله يبارك وليتوا واعيين وفاهمين الحمد لله واحد يفرح يشوفكم وخرجتوا كسرتوا يعني ان اوبستاك جامي يعني بيرسون تيوريكمون اللي كان يقول بلي سيتي يوتوبيك. والله سيتي يوتوبيك. لو ميريت ريفيان ا فو مي الحق لارمي ا بري اكت باسكو بيناتنا لو كان لي ريفونديكاسيون تاعكم تاع الشعب تاعنا ماشي لارمي كي ليزومي ستادير زون ابليكي سور تيران. هذا بوتفليقه وهذا التوفيق الخبثاء مازالوا. ما تكذبوش على روحتكم، ما يخلعوكم، ما يكذبوا عليكم. باسكو راهم هادو لي راباس اليوم ولاو ماشي ديمقراط، ولاو لي نيو ديمقراط. خاطر هما يزيفولو على بالكم ولي لايك هادوك سي دي سو برودوي دي زوكسيدونتو جايبين البروجي تاعهم. كش ما زوكسيدونتو eux même ne croient pas à la démocratie. Allez-y voir leur comportement quand il s'agit de leur intérêt. كاع لي فالور كاع اللي تنحيوهم هما ما عندهمش كذابين منافقين خبثاء. وهاد القرودة تاعنا يتبعوا فيهم ويهضروا ويقولوا لك ديمقراطي. لا بروف هم يجوزوا في لي بلاطو اون اوروب واش يهضروا ويمدوا دي لوسون ويعملوا دي روبروش وشغل هما والو زيروات. هولي كوني حنا نعرفوه في التسعينات، فهمت، نعرفوه في التسعينات. واليوم واحد ما ينكرش اليوم لارمي جوي ان غران رول صح باش راكتو يلحقناو مازال ان شاء الله. وكاين رجال وردوا بالكم ماشي اللي يجي يقيديكم اللي يجي ردوا بالكم العاطفه. ما تخلوش الضعف لي سونتيمون ميتي دو كوتي. لارمي انا جو سوي كونتر لارمي مي لارمي سي با مي زينمي. هادي واحد يديرها انا كاع خاوه ما نتفاهموش وكلش بصح رانا كاع خاوه ماناش عاديين. سي كونتي فو فار اتونسيون ا سا فو با كريي دو لا زيزاني. هاد لينمي هاد لو ميبري ولا بيناتنا وبين الجيش وبين هدا هو يفا بروفيتي الخبثاء. والخبثاء راهم يخدموا لي سيترونجي بعد يقول لك نترفون نتوما اللي راكم تفرشوا لهم. لارمي تاعنا يفو لو ديالوغ يفو جو سوي سير بلي انا ils sont sincères, ça les intéresse pas la politique. C'est parce que la politique قريب نقول لكم سي بوري. هما راهم غير في الكلام ولكن leur devoir, je dis bien leur devoir تاع l'armée protéger et défendre les frontières, le bornage et les frontières idéologiques. ما تجيبوا باسكو لو كان نروح بالعقليه قادرين العقليه تاع السيونيزم يدخل الجزائر غيورين على البلاد اللي يد يد لارمي ماشي عديانكم ديروها مليح وانا ضد لارمي بصح ماشي عدياني. دوك كيفاش نديرو؟ قلت لكم هذه جوستومون. دوك كي تقول لارمي روحي امشي روحي لي كازم ومن بعد واش دير سورتو نتوما لي جون سورتو نتوما محمسين سورتو الله يبارك عليكم وربي يستركم ويحفظكم وينصركم. ولكن كاين ديوبا لي راباس والله يلعبوا بكم ويديكم في بحار ويريكوبيرو. سيت اون ريكوبيراسيون كيما شوف لا ريفوليسيون الجيريان الله يتريكوبيرو اون 62. شكون مع حكم فينا 62 عم بالكم واليها ماتوا هادي ومساكنين زون مارجيناز يحكموا فيها عارفين التاريخ. بصح خليونا باسون ما نولوش اون با بوفغيغ لابلي وكانت هادو كاناتيك ما تامنوش بيهم. ما تسمعوا كل واحد شوفوا التاريخ تاعو لو باسي تاعو. ما يخلعكم ني الهضره المليحه كيما وصلنا عليها القران. ردوا بالكم فيهم وهذا المستقبل تاعكم. ما تستعرفوش كاع بهادو كل واحد عنده التاريخ. اسالوه. نو بو بريسي با
chaque il faut être sûr باش انا نقول لكم حاجه باش لارمي تدخل لي كازان il faut être sûr de ce que vous faites راكو سير بلي سي دي سيفيل ولاد فاميلا ولاد اصل يخافوا من ربي اللي يحكموا البلاد بين يديهم وان شاء الله نروحوا للنجاح كلش بصح مارجيناليزمي لاغمي مارجيناليزي لاغمي بور ماجي انا صاب سيرفي انا نقول لك حاجه لي زانتيري دوتروي لي زانتيري دي زينمي دو لالجيري فهمت يقول لك يا توجور سا هذه سنه الله لا étrangère المانيبول تشوف على حسابك انا نقول كان بوليتيسيان فور سي ان بوليتيسيان فور افيك لاغمي تاع لوسكو لاغمي اللي فور تاع بلادهم يكذب عليك باش يقول لك خرجوا شو علاش الامريكان تمشي بلا لارمي تاعها لي بوليتيسيان لي فرونسي تمشيو بلا لي ميليتير تاعهم اشاك كون يعيطوا يفون ابال دي ريونيون يسمعوكم يجي يقولوا لكم كاين زوج اللي دائما لي بوليتيسيان يستعملون بصح ماشي قدامكم بالتخبيه سي لارمي لا ريليجيون روح شوف الملكه كيفاش يعاود يولي الكريستيانيزم ولا الاسلام شوف فرنسا ساركوزي قبل ما دار ولا لي سوت بريزيدون بوندون لي كومبان يروح يزور شكون يكونسلتي شكون ربي ينصرنا ما تخافوش باذن الله وتبارك الله فيكم وبون ويكاند غدوه فوندردي ان شاء الله في الخير ان شاء الله السلام عليكم وهذا يقول هذا ردوا بالكم فو باسي الميساج وكونوا واعيين